السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ شو اخباركم؟ طمنوني عنكم وعن اوضاعكم. نريد منكم دعم، وهاي القناة جديدة، ان شاء الله ننجح بيها، ونريد من كل شاب يكتب اسمه مشان اذكره بحلقة قادمة، يكتب اسمه ومشان اسوي حلقة بس باسمه، يعني مثلا اي اسم يكتب اسمه، وانا يعني لانه التعليقات اللي تجيني ما اعرف صاحبين الباعثين لي اياها. واريد ندعمكم، انه عندنا زاد حلقة لكم، يعني كل 20 اسم، 20 اسم راح اسوي لهم حلقة ان شاء الله خير، واحنا ما نقصر معاكم ان شاء الله. احنا الحلقة الجاية بدنا نشتري مايك، احس ما عندي حق مايك، نريد نجمع حق مايك ان شاء الله. دعمكم. ونريد منكم الدعم، اللي يدعمنا بحق مايك ما في مشكلة، وان شاء الله نرجو منكم الدعم الاكثر واكثر. بس نريد منكم واحد يكتب اسمه مشان اسوي له حلقة باسمه، ويعني اجمل تحية مثلا، اجمل تحية لاي انسان نكتبه، يذكر اسمه انا اكتب له اياها تحية، مثلا اجمل تحية للاخ احمد، الاخ حسين، ذكرنا وحمدنا، والاخ اكثر شيء داعي يدعمنا الاخ خالد ابو يحيى، اريد منه الدعم اكثر واكثر، داعي يدعمني يا زلمة ما قصر معايا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احلى دعم.